علم على الدفتر. شو؟ ايه يحيى، ايش هالضجة؟ ايش في؟ مات ابوي؟ يلا جاي جاي جاي. اهلين اخوي، مرحبا اخوي. يا اخوي ايش بصوتك ليش هيك؟ والله توفى ابوك والله، الله يرحمه. شو؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ايه والله اليوم توفى. ايه يا اخوي بتعرف انت الوضع. ايه بعت مصاري، بعت مصاري. ماشي بعت مصاري. ايه يا اخوي ايه خلص خلص مفهوم. ماشي ماشي اخوي خلص ما تاكل هم شيء خلص. بعت لي حوالي. يلا دين اليوم، ها اليوم بعت لي اياهم. ما تاكل. الله اكبر. ماشي. يا الله دخيلك، يعني أقل شيء بده شيء 2000، حاليا 2000 الله أعلم إيش كده، وأنا كل معي 200. حسبي الله ونعم الوكيل. ماشي اضطر فؤاد لأشوف. يلا. الو مرحبا اخوي، شلونك روحي؟ اخوي بقية بحياتك توفى ابوي والله. اي والله حكى اخوي من حلب، حبش حكى معي والله، حكى معي حبش الله يرحمه اخوي، الله يرحمه اخوي. والله خجلان منك خيي، لازمني تقريبا شي 2000. حبيب قلبي الله يخليك، الله يخليك يا رب. والله هلا بدي اياهم، هلا ابوس روحك حول لي اياهم هلا انت. ايه مو بدي احولهم على البلد، خلي لي اياك على راسي حبيبي. يلا حبيبي ناطرك، ها يلا حبيبي يلا. مرحبا اخوي، اخوي جيتني حوالي من اوروبا بس روحك. ماشي يا اخويا، يعطيك العافية. اقول لاخوي بدي اعمل مولد، يلا حلوات هالحوالات. يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا للذين تابوا. يا اخوي مرحبا اخوي. يا اخوي، اخوي بدي اعمل مولد لابوك. ايه ايه لازم مصاري مصاري. ايش يعني في ضيوف كتير؟ ماشي ماشي، الله يرحمه ابوك بيستاهل. ايه في عندك مرشدين وفي عندك ايه ماشي يا اخوي. طبعا طبعا اخوي طبعا، اكيد اكيد اخوي اكيد. لا اخوي بتضل رافع راسك ان شاء الله بين عالم، اكيد. ارفع راسك اخوي، ارفع راسك ومشان ما تخجل قدام العالم. تكرم اخوي تكرم، عمل له مولد وعمل له كل شيء. الله يرحمه، الله يرحمه يا رب. بعته اليوم ابوس روحك. يلا دي يلا. حبيبي الله يخليك حبيبي. لا لا الحمد لله الحمد لله، الله يرحمه اخوي، الحمد لله. لا وضعي مو مثل البارحة والله، ما برجع اقول لك. ايه حكى معي كمان اخوي، ايه بدي يعمل مولد والله. يا اخي والله ما بعرف، يعني هو عم يدق، يعني كمان هو حقه، يعني ما معه هنيك، ما معه، ما في معه، هو عم يدق. انا باوروبا وفكره هيك المصاري عندي عم بلاقيهم. الله يرحمه، واجبي واجبي ادفع. لا والله واجبي، لا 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 بدي، لا بدي ابعت، خليني اياك اخوي. مو حكى معي حبش؟ ايه ايه مولد، ايه ايه بدي يعمل مولد، ايه خليني اياك. مزبوط لازمني مصاري. ايه اخوي هدول على الراتب بعطيك اياهم، خليني اياك. كفو والله كفو، ولا يهمك ولا يهمك، خليني اياك. بس ابعتهم هلا مشان هيك ابعت له اياهم، لاني زلمه بدي اوصي اكل وما بعرف ايش بدي يعمل وفي فرقه منشدين راح يجيب. ايه ايه حبيبي بدي ابعت لي اياهم، خليني اياك اياهم. يلا ان شاء الله خير. مرحبا شباب، شلونكم؟ مرحبا اخوي، بكره عندي مولد، يعني هيك يعني شغل 100 شخص، والحالة ضيقة كثير كثير، لك لا حدا ساعدني ولا حدا بعت لي ولا حدا عم ساعدني، يحرم ابوس روحك، يعني بدي اتدين، واذا انت فيك يعني تساعدني هيك على روح ابوك الله يخليك. بكره مولد يعني شغل هيك 100 شخص، خليني اياك ابوس روحك، يلا ديه. بس على نصيحة، قوة الفروج ارخص شيء، ويعني شغل دراويش الغنم اليوم عم تكلف ملايين وبتعرف الحالة ضيقة. خذ خيو فروج واحنا بنحسب لك اياها، يعني خيو مثل حالتك قلنا انه على قد الحال وما في مشكلة خيو، هاي اللي بيطلع بايدينا. اهلا وسهلا بالسلامة. ايه اخوي فروج، فروج طيب، فروج ما هي فروج طيبة، خلي ياكلوا فروج احسن مني. يلا يا اخوي بلش. ايه مرحبا اخوي، كيفك؟ شو اخبارك؟ اخوي بدنا هيك تليفون هيك يكون فخم، افخم لو بعد اذنك. Redmi Note 13 Pro Plus، ذاكرة 500. ما بفهم، خلي يكون في يكون غالي. معي مصاري الحمد لله، معي مصاري الحمد لله. الله يرحمه، الله يرحمه ابوي، الله يرحمه. ماشي اخي لف لنا اياها. الله يرحمك. مو لك، لابوي. الله يرحمه. تفضل استاذ، ان شاء الله. الله يخليك روحي، تسلم. تحية وصيف. سلام روحي. خليني اياك على راسي، بس هيك نشوف الاغراض. ناخذنا كم غلط. بردات هون؟ يا من هون ما؟ يا هو يعني معبوطين بحالنا شوي هيك، مبسوطين. يلا دي اليوم ناخذ براد وغسالة. الله لا يقدر، وإذا قدر الله يرحمها أمي، بقى بناخذ بقى شاشة وأغراض ثانية. ناخذ هالبراد ولا فرن غاز ناخذ كمان بصير. اي والله الله يرحمك يا ابوي. الله يرحمك يا ابي. بدي براد وفرن غاز. يعني هالمرة هدول الله يرحمه ابوي، الله لا يقدر اذا توفت الحجة ما بناخذ اغراض ثانية. دائما خلي لي اياك. مرحبا يا شباب. طلعنا برات التمثيل. في هيك حالات ولا ما في هيك حالات عنا؟ بس صدقوني جد في عنا ناس برا انا عم بيشتغلوا بكل شيء، عم بيتعبوا على حالهم. الواحد ما يستغلهم. بالمقابل في عنا ناس، ربما في ناس ما سائلين عن حدا. هدول لهم حلقة بوعدكم. خرمشات.